مساء النور فايترز. اليوم إن شاء الله عندنا محاضرة راح تكون كعادتي من المحاضرات. هاي نوع من المحاضرات راح تكون ربط ما بين اللي قاعد أشتغل على ريفرنسز واللي موجود داخل جامعة الكوفة. طبعا راح تكون هاي المحاضرة بريف جدا، راح أعلق فقط على الأشياء اللي يمكن أكون ما وضحتها بشكل كافي بمحاضرات الريفرنسز، وبنفس الوقت راح أكون مختصر جدا بالأشياء اللي أنا شارحها بشكل مفصل. فإن شاء الله أتمنى يعني أنه تكون نوع من المحاضرات قاعد تنفعكم. فإن شاء الله يعني راح نبلش بيها، بس صراحة أنا ما أشوف إلها الفائدة الكبيرة. يعني أعتقد أنه محاضرات الريفرنسز جدا كافية، وأساسا أكثر بكثير من كافية، أعرف هذا الشيء، ولكن يعني هذه الدراسة البروفيشنال اللي أتمنى إن شاء الله تكونوا فاهمين شنو بعدها. طيب نبلش مع هاي المحاضرة اللي هي lecture for عنوان oxygen transport proteins. then ILOs عندنا it's important to know that many molecules ligands can bind to a protein to binding site. يعني احنا عندنا انه اكون نوع من البروتينز تكون يعني موجودة بالجسم بطريقة انه توفر مكان ارتباط لللايجند. many molecules اللي هي اللايجندز can bind to protein to binding site، يعني مثل فكرة الريسبتور واللايجند. اللايجند يرتبط على الريسبتور مثل قفل المفتاح، راح يكون بهذه الطريقة. فعمل البروتين أساسا راح يكون بهاي الصيغة. راح نشوف إن شاء الله بالمحاضرات القادمة راح تكون على الإنزيمز، فراح نفهم هاي المواضيع أو هاي النقاط بطريقة أعمق بكثير. proteins are flexible changing in the conformation، يعني بروتين مرنة ممكن تغير شكلها تركيبها على حسب النيد، على حسب الكونديشنز، على حسب الانفايرمنت اللي هي موجودة بيها. وراح نشوف هذا الشيء أو أساسا شفنا هذا الشيء بمحاضرة الريفرنسز اللي كانت على الهيموغلوبين والمايغلوبين، وشفنا أنه طبعا المايغلوبين ما كان يغير الستركشر كونفورميشن مالته بشكل كبير، وإنما كان التغيير الأكثر يصير بالهيموغلوبين اللي هو لما مثلا انه يرتبط بالاكسجين مولكيول راح يتحول الى يعني من الار ستيت للتي ستيت، وهذا قصده بالconformation انه changing the conformation. طيب induce fit ligand result in the conformational change on protein's binding sites, so it fits the binding site more tightly. يعني قصد بيها انه inducing fit يعني اللايجند اللي يرتبط بالبروتين حيسبب تغيرات بهذا الكونفورميشن، تركيب شكل 3-dimensional shape of proteins على البايندينج سايت مالته، so it fits the binding site more tightly. يعني يصير ارتباطه لأنه هذا اللايجند راح يغير الكونفورميشن، فراح يكون ارتباط البروتين بهذا اللايجند بطريقة أوثق tightly. طيب interactions may be regulated، يعني راح نشوف بالالستريك افكت أو أساسا شفنا بالالستريك افكت شنو الرياكشنز اللي ممكن تصير اللي تقوم بعملية الريجوليشن على هذا البايندينج، على هاي العلاقة ما بين اللايجند والبروتين. طيب طيب O2 essential for cellular respiration، يعني ال O2 نعرف انه يصير عندي عن الميتابولزم، الجلايكوليسيس، الايروبيك جلايكوليسيس، وانا احتاج الاكسجين، شيء ضروري جدا للايروبيك جلايكوليسيس. بدون الاكسجين ما راح يصير عندي ايروبيك جلايكوليسيس. والجلايكوليسيس الايروبيك جلايكوليسيس مهم مثلا للفانكشن اوف ذا برين. البرين انا عندي يصير بالايروبيك جلايكوليسيس، بدون وجود الاكسجين ما راح يصير عندي هذا الجلايكوليسيس اللي يصير بالدماغ،
بالنهاية موت death of the brain. طيب O2 is poorly soluble in plasma. الO2 ما يذوب في البلازما، لهذا السبب راح نشوف انه المايوغلوبين او شفنا هماتين المايوغلوبين يكون موجود بالبلازما مال السكيلتال ماسل ومال الكاردياك ماسل. فنشوف انه هذا المايوغلوبين هو عبارة عن ريزرفوار، عبارة عن مخزن من الأكسجين، بسبب انه الأكسجين ما يذوب بالبلازما. بالنهاية ما أقدر أخزن الأكسجين بالبلازما بطريقة حرة. بهذا المعنى طبعا هو مو فقط البلازما، يعني مو فقط السيتوبلازم اللي هو السيتوبلازم، وإنما أيضا البلازما. يعني أنا قاعد أحكي بشكل أساسي على السيتوبلازم، هو أيضا بالبلازما أيضا ما يذوب، لأنه أساسا تركيب البلازما خارج يعني البلازما تقريبا نفس تركيب السيتوبلازم، نفس تركيب السيتوسول. لهذا السبب اثنيناتهم ما يذوب بهن الأكسجين. لهذا السبب أنا أحتاج حتى أعمل storage للأكسجين inside the cell، أحتاج إلى المايوغلوبين، وحتى أعمل transportation للأكسجين outside the cell اللي هو بالبلد أحتاج إلى الهيموغلوبين. impossible to transport by simple diffusion. ما نقدر احنا ننقل الأكسجين by simple diffusion. simple diffusion شنو هذا الشيء؟ أكيد هو راح ندرسه بشكل أكثر إن شاء الله من ندرس الفيزيولوجي، وأيضا البايوكيمستري أيضا راح يدرس هذا الديفيوجن، ولكن بشكل أساسي هو الفيزيولوجي يدرسه. simple diffusion يعني أنه تقدر يعني هو الانتشار البسيط أو الانتشار، أنه تقدر مثلا H2O يعني ممكن النقلة بالسمبل ديفيوجن، انه ببساطة ممكن انتقاله من خارج الخلية الى داخل الخلية، ومن داخل الخلية الى خارج الخلية بشكل سلس، بشكل ما محتاج الى صرف طاقة، بشكل spontaneous، ما محتاج حتى الى يعني ماكو اي كنترول او ماكو كنترول من خلال الاليمنتس الموجودة على السيتوبلازميك ممبرين نفسه. اوكي، فالماء يدخل ويخرج على اساس الاوزموتيك بريشر فقط، بدون تدخل السيتوبلازم او السيل ممبرين نفسه. فهذا نسميه السمبل ديفيوجن. هذا احد انواع الديفيوجن. عندي فاسيليتيتد ديفيوجن، عندي باسيف ديفيوجن، عندي انواع كثيره من يعني هو مو انواع كثيره، وانما هو يصير يعني الترانسبورتيشن outside and inside the cytoplasmic membrane، يعني controlled by several criteria, several control system راح نتعرف عليه إن شاء الله بالمستقبل. Only metals iron copper free iron dangerous reactive oxygen O2 damage of DNA and other macromolecules. يعني احنا ننقل الأكسجين من خلال ارتباط الأكسجين بالأيرون. أوكي، الفري أيرون إذا أنا عندي مثلا الفرك أو الفرس موجود بالبلاد، يعني ايونز من الفرس والفرك موجودة بالبلاد بشكل يعني هاي concentration، راح تكون dangerous، راح تكون مضرة بالنسبة للجسم، خطرة. بنفس الوقت أنا عندي هذا طبعا هو قاعد يحكي عن الميثيموغلوبينيميا، قاعد يقول فري ايرون يعني بمعناته ما مرتبط بالأكسجين، هو في حالة الفرك. اوكي، قاعد يتحدث عن هاي الحالة. فالرياكتيف اوكسجين راح يكون أنا عندي اللي هو السوبر اوكسايد انايون. هذا الرياكتيف اوكسجين اللي هو راح يكون بفري راديكالز، يقدر يتفاعل مع الدي ان اي ويقدر يتفاعل مع الماكرومولكيولز، وهذا الشيء مضر للجسم، يعني راح يكون شيء توكسيك، شيء وكأنه قاعد يحرق لي الأنسجة. طالما أي شيء أنا عندي يتفاعل مع الأنسجة بشكل abnormal فهو مضر بالنسبة للجسم. O2 is transported using two proteins. Okay, عندي الهيموغلوبين والمايوغلوبين that contains essential prosthetic group. فهمنا شنو البروستاتيك جروب، فهمنا كل شيء عن المايوغلوبين والهيموغلوبين، ما محتاج أذكرهم بعد. Heme contains Fe atom يعني iron atom. طبعا راح تكون روابط
المحاضرات الخاصة بالجلوبيول بروتين أسفل بالديسكريبشن راح يكون أكو كل شي تحتاجوه. عمليا هو هاي المحاضرة موجودة بالريفرنس بشابتر الثالث من ليبنكوت اللي هو الجلوبيولار بروتين بشكل أساسي موجودة هناك. شرحتها كلها وشرحت هواي هماتين، يمكن حتى أكثر من المطلوب، ولكن لأنه جدا مهم هذا الشيء وبأمراض هواي أكو هواي أمور متعلقة، فضروري إنه نفهمه. ضروري المحاضرة وحدي برأيي الشخصي أبدا مو كافية، محتاجين إنه يكونوا حتى الليبنكوت كبروفيشنال ستدي مو كافي، ولكن راح نعوض هذا الشيء إن شاء الله بالمستقبل. يعني راح يكون عندي أطلالة على ماركس ميديكال بايوكيمستري، هذا راح يكون عندي أطلالة عليه لأنه مهم. أكو كيسز، أكو أشياء كلينيكال إنه مهم نفهمها من خلال ماركس. طيب عندنا المايوغلوبين والهيموغلوبين ك comparison between them. single polypeptide هذا يكون hetero meric polypeptide chains مكون من 4 subunits، هذا الشيء نعرفه. عندي الألفا هي 141، أنا قلتها غلط قبل أو ما ركزت عليها، قلت وإنما كمثال أعطيتها كمثال، أنا قلت 142 ولكن كنت أتحدث أساسا عن البتا. فالألفا 141 والبتا 146، هذا النورمال، أقل من هذا أكثر من هذا abnormal، ممكن يسبب serious problems. عندي هذا 3D tertiary structure، أما هذا عندي بالquaternary structure. هذا راح يكون عبارة عن مثل ما قلت single polypeptide، راح تكون similar للألفا والبتا، أما هذا راح يكون عندي الألفا والبتا موجودين مع بعض. طيب in heart and skeletal muscle موجود المايوغلوبين، تحدثنا عن هذا الشيء، موجود بالهارت والسكيلتال ماسل. أما الهيموغلوبين فهو موجود بالبلاد بس، وموجود على الRBCs. طيب function both as reservoir، قلنا reservoir إنه مخزن، عبارة عن مخزن أو مستودع للأكسجين، وهذا يكون intracellularly يعني داخل الخلية فقط، ما يشتغل المايوغلوبين خارج الخلية. طيب عندنا to transport it within المفروض the muscle cells. طيب function to transport يكون transportation مالته بين يعني بالبلد، يكون من اللنج إلى التشوز عن طريق البلد فيسلز، راح يكون هذا العمل مال الهيموغلوبين. The polypeptide chain of myoglobin is structurally similar to the individual subunit of polypeptide of hemoglobin molecule، هذا الشيء معروف. This homology makes myoglobin a useful model for interpreting some of the more complex properties of hemoglobin. يعني انه قاعد يتحدث انه الهيموغلوبين يعني انه السبيونت، يعني يعتبر المايوغلوبين هو عبارة عن سبيونت وحدة من الهيموغلوبين، يعني عبارة عن ربع الهيموغلوبين. اما يتحدث انه هاي السيميلاريتي بالستركتشر راح تنفعني بدراسة المايوغلوبين والهيموغلوبين، يعني راح اقدر اعتبر وكأنه المايوغلوبين هو جزء من الهيموغلوبين واسوي دراسات عليه، بنفس الوقت اشوف انه التأثير لما يكون عندي تترامير بدل ان يكون عندي سنجل بوليبيبتايد، شنو الفرق ما بيناتهن. وتحديدا هو يعني يتحدث عن الالستريك افكتس مال الهيموغلوبين وفرقه عن المايوغلوبين، ان المايوغلوبين ما فيه الستريك افكت بينما الهيموغلوبين فيه الستريك افكت، وشفنا هذا الشيء سابقا. عندي الهيم، تحدثت عن الهيم، تحدثت بشكل يعني تفصيلي انه الهيم شنو هو بالضبط، وشون يتم شنو مركب من البروتوبورفيرين. طبعا هو البروتوبورفيرين والاف اي اللي هو الايرون راح يكون لي الهيم. بورفيرين جروب قاعد يتحدث يعني يقول بالنهاية من يرتبطن راح يكون لي البورفيرين جروب.
البورفرين رينج مع الاف اي اللي هو في حالة الفرس اللي هو الاف اي 2 بوزيتيف. اوكي، يعني يكون اف اي موجب 2. فهذا في حالة الفرس، ما موجود عندي في حالة الفرك. في حالة الفرك abnormal، الفرس هو النورمال. متحدث عن الميثيموغلوبين، هذا الشيء تحدثت عنه بشكل تفصيلي أكثر، وعرفت أنه هو مرض خطير يسبب شوكولات ساينوسيس. تحدثت عن هذا الشيء كمرض أخذته بآخر فيديو. قبل هذا الفيديو نزل فيديو تحدثت عنه بشكل تفصيلي، ما راح أرجع أعيده. ولكن الميثيموغلوبين بالنهاية يعني كشيء مختصر يسبب عندي تيشيو هايبوكسيا أو أنوكسيا حسب، ولكن يعني حسب الكونديشن، ولكن هو هايبوكسيا بشكل يعني أكثر كمان هايبوكسيا، ولكن ممكن يكون أنوكسيا. طيب ديسبنيا يعني معناتها التنفس ما قاعد يكون shortness of the breath، إن ما عندي تنفس، يعني التنفس يكون قليل. كوما ممكن يكون يسبب عندي يعني فقدان بالوعي، إغماء يعني. and death may occur، ممكن يؤدي هذا الميثيموغلوبينيميا إلى الدث. طيب ال FE binding to histidine and oxygen، هذا الشيء تحدثت عنه سابقا، إنه شلون يرتبط، شنو العلاقة ما بين الهستidine والهيموجروب والأكسجين، ذني كلهن تحدثت عنه بشكل تفصيلي أكثر. المايوغلوبين ستركتشر أيضا تحدثت عنه بشكل تفصيلي، كل شيء تقريبا، ما تركت شيء وأخذت تفصيل أكثر مما موجود هنا. وأكيد راح أخليكم الروابط أسفل. أول محاضرة كانت عن الجلوبيول بروتين، تحدثت بها عن كل هذا الأشياء. المايوغلوبين molecule is similar to hemoglobin subunits، يعني هذا الشيء قلناه قبل. هذا الأكسجين dissociation curve تحدثنا أكثر شيء عنه تقريبا، هو تحدثنا عنه بالمحاضرات مال references. أما هذه يعني فعليا هي نفسها، حتى نفس الرسم لا تذكرون. هذا فقط إنه قاعد يتحدث لي عن الR state والT state، شنو الفرق ما بيناتهم، شنو اللي يسوي لهم stability للR state والT state، كل واحدة من عندهم هذا الشيء تحدثنا عنه. الفكرة إنه conformational change of hemoglobin from T state، هذا أيضا تحدثنا عنه، شنو الفرق ما بين الT state والR state، وشنو اللي يسوي لي stabilizing الهن، شنو الأيونز شنو البوندز اللي راح تتكسر. يعني عندي بالتي ستيت راح يكون ما بين التو دايمرز راح يكون عندي الايونيك الويك ايونيك بوند، والهيدروجين بوند راح تكون اقوى، بينما بالار ستيت راح تكون اضعف بسبب وجود الاكسجين. هنا قاعد يتحدث عن البوزيشن اوف ايرون in the myoglobin. The Fe lies slightly out of the plane of the porphyrin ring towards histidine. طبعا هي عبارة عن البورفيرين رينج هذه، وهذا عندي تكملة القصة اللي هو الهستidine. لما يكون عندي في حالة هذا ماكو أكسجين، هنا ماكو أكسجين، هذا البورفيرين رينج راح تكون ببلين بمستوي معين، مثل ما نشوفها أيضا هنا عندي هاي البورفيرين رينج راح تكون بمستوى معين. بعدين راح يجي يعني الهستidine مو بنفس المستوي. لو نلاحظ انه الايرون lies slightly out of the porphyrin، اقصد يعني الاف اي الايرون مو بنفس البلين، مو بنفس هاي البلين اللي تربطها مع الهستidine. فاللي راح يصير شنو، انه oxygen binding to Fe pulls the iron into the plane of the ring with associated movements of histidine. يعني أنا عندي البورفيرين جروب، البورفيرين رينج تكون بمستوى معين، والأيرون يكون بمستوى ثاني، بمستوى مختلف. أوكي، يعني كلهم مو بنفس المستوى، بنفس البلين، والهستidine أيضا ببلين مختلف، لأنه أساسا أنا عندي 3 dimension، يعني ما عندي بلين واحد
وأنا ما عندي فراغ وليس بلين. فاللي راح يصير شنو؟ إنه من يجي الأكسجين يسوي بايندينج على الفرس، شو راح يسبب؟ راح يسبب إنه الفرس راح يتحرك فيصير بنفس البلين مع البورفيرين جروب، مع البورفيرين رينج بنفس البلين. اوكي، فالاثنين يصيرون ببلين واحدة. ايضا الهستidine نفسه راح يتغير حركة، راح يتحرك حركة بسيطة. The movement of the iron atom during oxygenation brings the iron associated histidine residue towards the porphyrin ring. The associated movement of the histidine containing a helix alters the interface between the alpha-beta pairs and initiates other structural changes involved other subunits. يعني عندي أني الهيموغلوبين مكون من several subunits، أما المايوغلوبين فمكون من subunit واحدة. بالنسبة للمايوغلوبين كل التغيير اللي راح يصير بيه من يرتبط عندي الايرون بالبورفيرين جروب، من يرتبط الايرون بالاكسجين. الايرون اساسا مرتبط مع البورفيرين جروب، فراح يتغير يصير بنفس البلين. هذا اللي راح يصير بالمايوغلوبين. وايضا الهستidine راح يتحرك حركة بسيطة، فراح يكون تقريبا راح يقترب من البلين مال الاف اي والبورفيرين رينج، راح يقترب من البلين مالتهن. اما بالنسبة للهيموغلوبين فالمسألة متغيرة، المسألة مختلفة. شو راح تختلف؟ هذا التغيير اللي راح يصير بأول سبيونت، شو راح يسبب؟ راح يسبب تغيير بالسبيونت الثانية. اوكي، والتغيير اللي راح يصير بالسبيونت الثانية راح يسبب تغيير بالسبيونت الثالثة، وهكذا بالنسبة للسبيونت الرابعة. وهذا الشيء راح يزيد من ارتباط او يزيد من الافينيتي مال الهيموغلوبين للاكسجين. فهذا بالنسبة للمايوغلوبين. بالنسبة للهيموغلوبين طبعا هنا أنا ما ذكر الهيموغلوبين بشكل تفصيلي أكثر، ولكن لا حاجة عن المايوغلوبين، ولكن هو هذا التفسير أساسا احنا تحدثنا عنه في محاضرة الريفرنسز، ولكن هنا كتوضيح أكثر شوي للفكرة. الألستريك effects والألستريك effectors تحدثنا عنها، أنه عندي البي اتش وال partial pressure of oxygen والبارشال بريشر اوف كربون دايوكسيد، وعندي 2.3 بي بي جي بس فوسفوغليسريت تحدثنا عنه بشكل مفصل جدا، وفهمنا كل شيء عنه. فهمنا ايضا انه regulation of oxygen binding شلون قاعد يصير، شلون قاعد يصير regulation. ال 2.3 بس فوسفوغليسريت تحدثنا عنه وجوده وشنو أبعاده وأمور كثيرة تحدثنا عنها أكثر من هاي بكثير، فراح نلاقيها بالريفرنسز. الريفرنس binding of 2.3 BBG to deoxyhemoglobin. ال 2.3 binds in the central cavity of the tetramer interact with 3 positively charged groups. طبعا اللي ما تحدثنا عنه انه ال binding of 2.3 BBG قاعد يصير مو فقط مع الهستidine. عندي اني 2 هستidine وعندي 1 لايسين. اوكي، ذني عندي several amino acids يكونن موجودات بالالفا بالبتا 1 وبالبتا 2، بحيث كل هيموغلوبين يرتبط من عنده مولكيول وحدة من ال 2.3 بي بي جي. وين مكان الارتباط؟ قاعد يصير ما بين البتا 1 والبتا 2. اوكي، بهذا المعنى. واماكن الارتباط راح تكون بالامينو اسيدز اللي تكون positively charged، لانه ال 2.3 بي بي جي هو اساسا negatively charged. On each beta chain the oxygenated hemoglobin has a smaller central gap and exclude 2.3 بي بي جي. يعني لما يصير عندي oxygenated hemoglobin يصير عندي oxy hemoglobin، هذا الفراغ ما بين البتا 1 والبتا 2 راح يقل.
الفراغ راح يقل، واللي يسبب لي انه راح يصير اكسكلودينج، يعني ال 2.3 بي بي جي راح يتنافر، راح يبتعد، لانه الفراغ قل، واساسا الاكسجين من اجل ارتباط قلل قابلية الهيموغلوبين على الارتباط بال 2.3 بي بي جي. وايضا ال 2.3 بي بي جي من يجي يرتبط ويعزل الاكسجين من يزداد الكونستريشن، يعني نقدر نقول اكو competitive inhibition، يعني المسألة competition ما بين ال 2.3 بي بي جي والأكسجين. differential oxygen affinity of fetal and maternal RBCs. طيب عندنا شنو الفرق ما بين الفيتال والماذر، الهيموغلوبين of the fetus and the hemoglobin of the mother. تحدثنا عن هذا الشيء بشكل تفصيلي جدا، ولكن فقط أشير إلى فكرة أنه الهستidine، أنا عندي الفرق هو بالفيتال هيموغلوبين راح يتحول الهستidine إلى سيرين، وعرفنا أنه الفيتال هيموغلوبين هو راح يكون الافينيتي إلى أعلى. أوكي، الافينيتي أشير لهاي النقطة وأكد عليها لأنه أكدت عليها مرتين، هاي المرة الثالثة. الافينيتي مال الفيتال هيموغلوبين تكون أكثر من الافينيتي مال الماترنال هيموغلوبين. الفرق ليش؟ لأنه أنا عندي 2.3 بي بي جي، الافينيتي مال الفيتال هيموغلوبين ل 2.3 بي بي جي أقل من الافينيتي مال الماترنال هيموغلوبين ل 2.3 بي بي جي. هذا السبب اللي يخلي لي الفيتال هيموغلوبين الافينيتي مالته اعلى للاكسجين من الماترنال هيموغلوبين. اوكي، ولكن اذا خليتهن اثنيناتهن الماترنال والفيتال هيموغلوبين، اذا خليتهن اثنيناتهن ببيئة ما موجود بيها 2.3 بي بي جي، راح يصير عندي الافينيتي للاكسجين نفسها، اثنيناتهم راح يكون عندهم نفس الافينيتي للاكسجين، لانه الفرق عندي فقط بال 2.3 بي بي جي، واذا ما موجود ال 2.3 بي بي جي ماكو تأثير، ماكو فرق بهذا المعنى. طيب عندي هنا سوري رجعنا كلش، حدثنا هذا الفيتال. هنا the Bohr effect اللي هو ال H plus ions and CO2 promote the release of O2. ما راح أقرأ هذا الشيء، ولكن راح أأكد فقط على ال Bohr effect، أو أعتقد أقرأ أفضل. rapidly metabolized tissues، قلنا أنه إحنا عندنا أنواع التشيوز اللي تسوي ميتابولزم، راح يكون عندها بمكان بالكابيلاريز مال هاي تيشوز راح يكون عندي البي اتش اقل، راح يكون عندي الكربون البي اتش اقل، والاتش راح تكون عالية، يعني الهيدروجين راح يكون بها عالي، والسي الكربون دايوكسيد راح يكون بها عالي. فبمكان التيشوز، بمكان بالكابيلاريز مال التيشوز، من يجي الهيموغلوبين، من تيجي الار بي سيز لهذا المكان، راح تقل الافينيتي مال الاكسجين مال الهيموغلوبين للاكسجين بسبب وجود الاتش بلس والكربون دايوكسيد، وايضا بسبب وجود ال 2.3 بي بي جي. ولكن بالنسبه للبور افكت امركز على الاتش بلس والكربون دايوكسيد. فالبور افكت انه هي الفكره تقليل الافينيتي للاكسجين بسبب تاثير ذني العاملين، ذني التو الستيرك افكتورز. فاللي راح يسبب لي شنو؟ اللي راح يسببه انه تقليل الافينيتي مال الهيموغلوبين للاكسجين، بالتالي راح يقدر الاكسجين يسوي ريليسنج. اوكي، ريليسنج يعني راح يقدر يعني ننتزع الاكسجين من الهيموغلوبين ويروح للتشيوز، بينما من يروح لللنج شي يصير عنده؟ باللنج اني عندي الاتش بلس والكربون دايوكسيد راح تقل الكونستريشن مالته، راح يقل الكونستريشن مالته، بالمقابل الاكسجين راح تزداد الكونستريشن مالته. اوكي، فراح يصير العمليه بالعكس، بينما بالتشوز شنو كان الاكسجين كونستريشن مالته قليل.
اوكي، فالعملية راح تصير بالعكس، اللي راح يسبب الى زيادة الافينيتي مال الهيموغلوبين للاكسجين باللنج، وبهذه الطريقة راح يسحب او راح يمتص الهيموغلوبين، راح يتفاعل مع الاكسجين فياخذ عندي الاكسجين ويوصله بالنهاية الى التشوز. هذا التأثير نسميه البور افكت، اللي هو تحديدا ما بين يعني ال H+ والكربون دايوكسيد والاكسجين للهيموغلوبين. دني الثلاثة قاعد يتحدث عنهن الكريستين بور، اللي هي اعتقد فيميل، يعني كريستين فيميل المفروض تكون بور، بسنة 1904 تحدث عن هذا الموضوع. اما عندي chemical basis of pore effect، يعني هنا راح نتحدث انه ليش قاعد يصير عندي اساسا البور افكت at the biochemical or at the chemical standpoint. عندي اني بالهيموغلوبين بشكل اساسي تحديدا، يعني باعتبار المايوغلوبين ما عنده الالستريك افكت وما يأثر بالبور افكت. عندي اني 3 امينو اسيدز بكل بيتا تشين، بكل بيتا بالهيموغلوبين بشكل عام. عندي اللايسين وعندي الهستidine وعندي الاسبرتيت، ذني الثلاثة. اوكي، اسبرتيت، هستidine ولايسين. ذني من ترتفع عندي هنا شو يقول in the deoxyhemoglobin 3 amino acids form 2 salt bridges that stabilize the T state. اوكي، يعني أنا عندي ذني الثلاثة، هذا عندي basic، هذا basic. طبعا هو الهستidine basic بشكل أساسي، ولكن ممكن يكون amphoteric، يعني يتغير أحيانا، يعني بوجود البيسك يشتغل كأسيدك وبوجود الأسيدك يشتغل كبيسك، يعني موضوع شوية بتعقيدات أكثر الهستidine، ولكن القصد أو الفكرة أنه أنا عندي بشكل أساسي بيسك، وبشكل أساسي بيسك أيضا بشكل أساسي أسيدك. ذني الثلاثة أمينو أسيد من يصير decreasing للPH، يعني من يصير increasing للH+، إيش راح يصير بيهن ذني؟ راح يصيرن protonated، راح يصيرن protonated. من يصيرن protonated راح يتفاعلن مع بعضهن يكونن salt bridge. شنو السولت بريدج معناته؟ معناته انه راح يكونن ايونيك بوند مع بعضهن. كونن ايونيك بوند، هاي الايونيك بوند اللي كوننها راح تخليهن ذني ستيبل اكثر، بالنهاية راح يسوون stabilization للهيموغلوبين at the T form، بالنهاية راح يقلل الافينيتي للاكسجين. اوكي، بهذا المعنى فهذا التفسير الكيميائي للبور افكت. اوكي، للبور افكت. بالمقابل ايضا اذا اني قل عندي الاتش بلس، يعني بمعنى زادت البي اتش، راح يصير العكس، هذا السولت بريدج راح ينكسر، بالنهاية راح تزيد الافينيتي للاكسجين بسبب انه ما عندي تفاعل، ما متفاعلات مع بعضهن، واللي يعني انه ذني مو ستيبل، ما عندهن ستيبلتي، فيحتاج الاكسجين حتى يعطيهن ستيبلتي. اوكي، يعني وجود الاكسجين راح يسبب ستيبلتي لهن. طيب، هاي كل الفكرة. بالنسبة للكيميكال بيسز اوف بور افكت of the CO2، طبعا انا تحدثت عن هذا الشيء قبل، انه شلون يرتبط CO2 مع الهيموغلوبين. انه ال CO2 reacts with the terminal اللي هي بالالفا امينو جروب اللي موجودة بالان تيرمينال. اوكي، راح يرتبط الكربون دايوكسيد مع هاي الامينو جروب الموجود بالان تيرمينال، بالنهاية راح يكون عندي مركب اسمه كربونامين هيموغلوبين. تحدثنا عنه بالريفرنس اللي هو كارباميتس. اوكي، كارباميتس راح يفورم كارباميتس جروب، وهذه راح ترتبط مثل ما قلت بالامينو جروب مال الان تيرمينال. يعني الان تيرمينال يعني قصده بها هنا كجمع، فيعني معناته الكربون دايوكسيد ما راح يرتبط
وحدة، مو مولكيول وحدة، وإنما 4 molecules راح يرتبطن، أو 2 molecules 4 molecules راح يرتبطن بالهيموغلوبين. بالنهاية راح يسوي stabilization للهيموغلوبين at the T form. هذا البايندينج اوف كربون مونوكسيد ايضا تحدثت عنه بشكل اكثر. قلت انه راح يزيد الافينيتي مال الهيموغلوبين للاكسجين بشكل اوفر، للدرجة انه يتحول بها الهيموغلوبين الى مايوغلوبين، واللي يؤدي الى انه هو not sufficient to transport the oxygen or to the tissues، لانه راح يحتفظ بالاكسجين وما راح يعطي للتشو. بالنهاية راح يؤدي هايبوكسيا او انوكسيا حسب السيفيريتي مالته. بالنهاية ممكن يؤدي الى الدث. والكونسنتريشن اوف يعني الافينيتي مال الهيموغلوبين للكربون مونوكسيد 220 مرة اكثر من الافينيتي للاكسجين. السيكل سيل انيميا تحدثت عنه بشكل اخذت ساعة فقط، او حتى يمكن اكثر من ساعة تحدثت فيها فقط عن السيكل سيل انيميا. موجودة، راح تكون المحاضرات اسفل بالديسكريبشن تشرح كل اللي انتو تريدون، وحتى اكثر من اللي انتو تريدون، فهاي كلها تحدثت عنها. ولكن هاي الصورة طبعا ما كانت نفس الصورة اللي لاقيتها البيبنكوت، مختلفة عن هاي الصورة، لأنه موضحها بطريقة مختلفة، لأن هو التغيير قاعد يصير بالبتة. أنا أيضا ما مقتنع صراحة بهاي الصورة، الصورة كانت مختلفة، ولكن بالنهاية ما يهمني أني هسه الصورة شو راح تكون. اللي يهمني بالنهاية أنه راح تعطيني نفس النتيجة، وأنا شرحت نفس الموجود هنا تقريبا، ولكن الصورة كانت مختلفة، توصل فكرة مختلفة شوية، ولكن يعني اعتمدت على ريفرنس عالمي. ما أعرف صراحة هنا بالمحاضرة هاي مين جاي، راح أحاول أبحث بالموضوع وأشوف مين جاي بهاي الصورة، ولكن أنا شرحت على الليبينكوت. بالنهاية آخر سلايد راح يكون، آسف على الإطالة، بهذا السلايد راح أتحدث عن الكيتون الأسيدوسز. راح يزيد الأسيديتي مال البلاد مال هاي الفيميل اللي عمرها 14 سنة، admitted to a children's hospital in coma. صارت عندها غيبوبة بسبب، أو يعني فقدت الوعي بسبب أنه عندها acidosis. Her mother stated that several days before admission the girl began to complain of thirsty, and also started to get up several times during the night to urinate، يعني كل شوية تدخل الحمام، مع أنه هي ما قاعد يعني thirsty فكل شوية تدخل الحمام. She diagnosed as diabetic ketoacidosis. يعني مو مهم هسه شنو هي بالضبط الدايجنوسيس مالتها، المهم اني عندي انه الكيتو اسيدوسيس يعني عندي decrease the pH of the blood، يعني الاسيديتي بالبلد زادت، البلد صار اسيدك اكثر من الحد الطبيعي. فهسه الاسئله اللي موجوده يقول لي predict the effect of DKA on the patient's oxygen dissociation curve. طبعا قلت انه اني عندي البي اتش قل، بالنهاية الاتش بلس زادت، واللي يعني shifting the oxygen dissociation curve to the right. اوكي، لانه راح تقل الافينيتي مال الهيموغلوبين للاكسجين بسبب الاسيديتي، بسبب الاسيدوسز. فهذا التأثير اللي راح يصير. أما عندي السؤال الثاني راح يكون briefly explain the molecular basis of such change in OD in oxygen dissociation curve. طبعا البيسك المولكيولار بيسز راح تكون على أساس البور إفكت اللي شرحت بيها اللايسين والهستidine والأسبرتيت، شون قاعد يصير عندها التشينج بسبب وجود زيادة concentration of H+. شنو اللي راح يسبب، شنو اللي راح يؤدي وجود هذا يعني الزيادة بالأج. فشرحته at the chemical standpoint، واللي هو يعني على قصد به المولكيولار بيسز. رجعوا المحاضرة شوف كل شوي شرحته وما راح ارجع اعيده.
Suppose this girl has sickle cell anemia. How can DKA اللي هي diabetic ketoacidosis affect her hemoglobin structure؟ طبعا من يصير عندي اني increase بالH+, increase بالacidity مال البلاد، راح يسبب عندي الى decrease the affinity of hemoglobin للأكسجين. يعني طالما أنا عندي سيكل سيل أنيميا راح يصير عندي ديوكسي هيموغلوبين، والديوكسي هيموغلوبين بالسيكل سيل أنيميا يؤدي عندي إلى السيكلينج، وهذا السيكلينج راح يسبب عندي infarction، راح يسبب عندي blockage of the capillaries. بالنهاية ممكن يؤدي لي إلى إلى التشو أنوكسيا أو هايبوكسيا. وهذه الكونسيكونسز اللي شرحناها كلها سابقا موجودة بالريفرنس محاضرة الريفرنس آخر شي نزل، موجودة كلها مشروحة بشكل تفصيلي. Will this relieve or amplify her illness and why؟ طبعا إذا هي عندها هيموليتيك سيكل سيل أنيميا أكيد راح يزيد، والأسباب أكيد نعرفها، لأنه راح يصير عندي سيكلينج وراح يصير عندي هايبوكسيا وأنوكسيا. ممكن يصير أنوكسيا وليس هايبوكسيا. أنوكسيا، الفرق ما بين الهايبوكسيا والأنوكسيا، الأنوكسيا إنه انعدام الأكسجين، أنوكسيا يعني ماكو أكسجين. أما الهايبوكسيا فنقص يعني قلة الأكسجين، الأكسجين قليل، أقل يعني أقل من الحد الطبيعي. أما الأنوكسيا فماكو أساس من أكسجين. فشرحنا هاي الأمور كلها بشكل تفصيلي. لهنا خلصت المحاضرة. أتمنى تكونوا استفادتوا من هذا الشيء. يعني بصراحة أنا ما أشوفه جدا مفيد، ولكن بالنهاية قاعد أسويه حتى أربط لكم فقط وأقول لكم إنه أني هذا كل الشيء المحاضرة كلها شرحتها، ولكن بطريقة الريفرنسز فقط. هذا اللي قاعد أحاول أقوله. فشكرا للاستماع، ونلتقي إن شاء الله بمحاضرة أخرى.